ما بالراحه يا صاحبي، انت ايه، ما بتبلع بس ما بتاكلش زينا؟ ما بتندخش حتى؟ ده انا حتى مش عارف نوعك ايه اصلا، ايه نوع الحيوان ده؟ السلام عليكم، هما جايبين اكل ايه النهارده يا جدعان؟ جايبين سمك يابا، تعالى كل بسرعه عشان اللي جنبي شكله تفس قوي. طب ما حد فيكم يديني سمكايه طيب، ولا هي ماشيه ازاي يا جدعان على الصبح؟ يا نهار ابيض، ده باقي 3 سمكات بس. يا عمنا ايه ده على حالك كده يابا؟ ايه ده كده الاكل يابا مناوله مش مقاوله. ادي السمكايه وقعت يا عم، انت وهو يا عم، الواحد مش عارف ياكل اللقمه، عينيكوا في اللقمه اللي بناكلها. يا جدعان انتوا صعبين قوي يا جدعان، ده انتوا سديتوا نفس الواحد. ده الواحد مش عارف يبلع اللقمه، مش عارف يبلع اللقمه، قول مش عارف يبلع الجردل، مش عارف يبلع الطبق. ده انتوا ايه يا عم؟ ده الداخل مفقود والخارج مولود، مش واكل. لما اكون باكل انا واصحابي.